حركت بحر في فؤادي من سنين ساكني، قصيدتك عادت لنا ذكرى السنين الجميلة، في ديرة المسك ساقاها الخالقي، أرض لها في كل أبو عمر بيه أقول الشيخ مقطع ينزل من عندنا من الطور الأعلى، ينزل على الحضر مع الشرب وينزل على هين على الرهوة، ومن الرهوة على الحيط، ومن الحيط على النيبة، ومن النيبة يلاقي عتود في هنا جنب الجامعة فوق الجامعة جنوب عمره 150 سنة تقريبا. والشياب صغيرهم يمشي بممشى الشايبي، مداتهم فوق الثرايا للعلوم الجزيلة، طبيعة تسعد وتشرح خاطري، جبالها وبيوتها ودروبها والمحفلي، لوحة من الإعجاز تطربنا بصوت وشيله، تخجل مصايفنا من المسك الأبي، يا وردة فوق السحاب تبختري وتمايلي، اللي مزولك في شعافنا عطر ورد وتولاه، وديانها وامطارها تتحدري، تروي ديار مزناها لا ينضب ولا يجدبي، تزيد روعة ديراتي تسعد قلوب عليله، وللشعاف درع ونعم المحزمي، سرحاني وقرعاني والجبري والمالكي، يا حي طاري ذكرهم في سنة عز ومرجله. عقد من الألماس والدر النقي، في دولة السعود أنعم بأهلها والموطني، دولة على الطلات ما تقرب دروب المايلة، وأميرنا المحبوب جعله يسلمي، قد المسيرة في عسير سهلها والجبلي، يمشي بنا